ورا احسن. ورا صاحبي. ايوا. هيا وين؟ نزيد. ايه نزيد انا لا لا بارتي. لا هي لا بارتي كوفر. فين نزيد ايوا. راه عليها. ها؟ صافي 4 ايام. دوكا ما عندي شارج مسيو جوالي، حنا حابسين ديشارج. علاه ديشارج؟ لا سونا ريغلي البروبليم اخي، حنا وجدنا نوطه. لا يمكن تجي انا ترقل وحدها على بالك، اي وحده ترقل. توجور حنا حابسين. ها مديرها بالشارج. لومبرانت انا ما يطيحش فيه درك. مي با الاول شنو هذا ديستونس كلو. لا لا بصح ماهيش كبيرة هذه. وي فو ريتروفي. معليش تبدا تعمر. مشينا خدمنا في اليوم الصباح يبان ولا خدمنا. بدا تحطوا حنا دوك نزيدو نشوفوا لك بلايص واحد اخرين. عباد الله. باش تكفيش فو ريتروفي. شحال تقعدوا شحال؟ اون سومان قادر زيد عمر لا سومان تاعك حنا لا نجرو معاك. لا لا L'objectif, زيدني دو إن شاء الله. Le problème. Je vais communiquer le message au chef d'entreprise. Combien de camions? معليش. Le chef de projet il est là. Combien de camions زيادة؟ كاين 11 ما يقدونيش. Six camions. Six, c'est-à-dire نشوفوا le rendement تاع ال journalier. لا لا ما يشوفوا ما يشوفوا. هذه حلوا هذه. هاك سوي بالخط. حل الطريق هذه. بلع لك الطريق من هنا. كاميون يدور من هنا ويدور يخرج من هنا. انت ما تبداش منها، خلي لي هاد ال tronçon. Attaquer لي بشوية من 10 متر خلي يعني هاد السنة هذا باش نفهم. هذه ما توشيهاش دروك. Partie couverte. روح la partie couverte خليها قلع parce que غادي نبلع لك الطريق. وكان كاميون وكان véhicule ما يفوت من هنا من ال bâtiment. C'est-à-dire نكوبيوها carrément. هذه Déviation. هذه تعاود يجي من هنا. Il faut guérir le mal par le mal. D'accord. الله غالب المواطنين les automobilistes فاهمين باللي رانا نديروا في حاجة شابه trémie، يسمحوا لنا شوية فيها شوية ضغط mais الصيف ان شاء الله يفوتوا بها. Oui réalisation تاع la trémie كي نبدا نبوزي la partie couverte ما نقدرش نديبلاسي انا. تم في ذاك النهار قال لك فتوى ما تقلقش روحك. Pas problème. C'est bon monsieur. نوريك مين تعاود تفوت وتعطاكي la partie couverte. C'était l'affaire de 2 mois 3 mois حنا تهنينا وكملنا. Sinon نقعدو نتفرجوا فيها. C'est bon? C'est bon. هاي غادي وحشين هاي. الشاب يهضر معاه. L'époque هذيك الاخرى خلاص العيد بدات في l'assainissement extérieur ما تخرجش من تم تتبعك لا صح وحده. Deuxième هذيك في ال terrassement تاع la partie couverte. لا la partie ouverte ouverte. الله يهديك. ها اسمح لي la partie ouverte. Donc مازلنا هنا واحد 80 سنتيم ولا واحد متر 40 تمشي طريقه. انا بعت نقول الاخرى تاع L'assise منين ال fond de forme. ايوا لازم نكملوا خير. Bien sûr ماناش حابسين. ايه voilà خدمة. انا نتعافروا معاهم ونخدموا ال pompage او يبومبيو او حاطين tuyau باش ما نديوش حتى باش دير حتى تحت ينوضي الحالة كامل حتى شحال profondeur هنا؟ شحال 6 30 6 30 6 30 شحال باقي لنا؟ هي 6 30 هي 6 30 هي 6 30 شحال زدتوها؟ Donc قبيل كانت بقات لنا واحد 2 متر. هاد la partie couverte عند الحساب البارح كيف يسامح Parce que غيرتك البارح. Non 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 عطيتني انا 40 متر هذه نحتاج 144 éléments. وانا عندك تسمى لازمنا حنا zone de stockage مثل ال maire هنا بلاصة ياميناجيوه يوجدوا puisque انا كون ندير حساب نتاع كل نهار يجيب لي trois éléments راح لي شهر ونص بال transport. فهمتني كيفاه؟ هو هذه غير حسابها هذه نخلعوا منها. Donc نبداو نفتحوا في ال bretelle juste ما نديفيو الاخرى ما بونفيو انا وين مانيش حابس انايا. Donc تكمل. هي donc كيفتح لي انا كيفتح لي زهر نبدا غدوه ان شاء الله الا كتب ربي. الا كتب ربي غدوه ان شاء الله نديروا نحطوا لتم les engins نبداو نخدموا. كي نبدل ال circulation من هذه تولي libre نحفر à l'aise ما عنديش مشكل. حتى لهنا حتى ال niveau كاين هنايا piquet normalement تاع la partie couverte نحفر libre même la circulation كي تخرج ليه حتى هنا كيما نقولوا كيما الحماية راهي فارغة ما عنديش مشكل. تسمى دوك انا المشكل الوحيد نتاعي. انه ال bretelle هذا انا ما يخلينيش ندخل la partie couverte ون avancer ونضر problème réglé. ونكابتي نديروا بها حوايج بزاف، نكابتيو الماء. problème réglé تاع ربي ان شاء الله، ربي ان شاء الله. حنا غدوه ان شاء الله juste ما يفرى المشكل يكونوا تاعكم هنا، غادي ندبر نسكن هنا، باش نسكن هنا معاكم. ان شاء الله. y compris des TP ديروا براكه هنا. ها؟ هنا والعثمانيه. هذه اللي تاكل راسك. هذه يا تقضي عليك، يا تقضي عليك، يا تقضي عليها. ها ما نهضر لهم، راك قرني في الجيران وتقول لهم تجيبوا مصريين. ما غادي نبداو دروك à partir d'aujourd'hui demain ورا شباره. غادي نعطيك une feuille تعطيني les camions، شحال من camion وال numéro تاعو، شحال دير من لك تسمو من rotation. Pour moi vous êtes tous responsables. بن عنده وهو المدير سيد هذا تريقل معاه، ما تريقلاش قدام الناس. تنجي انا بيبانو كانت مشاكل، ريقل معاه ولا تحشم منهم ولا تخاف منهم قول. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.